طبيعي في وسط سينا. الشاليه لذيذ جدا جدا، ولكن القرية مهجورة. بصوا احنا في الصحراء وهنا مياه كبريتية. مدينة ما حدش بيتكلم عنها خالص في سينا، بالنسبة لي من أهدى وأحلى الأماكن، وكمان هي 3 ساعات بالظبط من القاهرة. مدينة راس سدر هي اللي احنا فيها النهاردة، وفي الفيديو ده هقول لكم تعملوا فيها ايه. احنا جينا هنا وقضينا 3 أيام في راس سدر، وبصراحة رهيبة، وقاعدين في المكان الخطير ده اللي هوريه لكم كمان شوية. فأهم حاجة كملوا الفيديو للآخر. وانتوا رايحين في الطريق لراس سدر في اماكن مهمه جدا ان انتوا تقفوا تشوفوها. واول مكان انا شايفه ان المفروض يكون واحد من اهم المزارات العلاجيه في مصر، مكان حرفيا ممكن نقول عليه هيدن جيم، وهي العيون الكبريتيه بتاعت راس سدر. ووصلنا. بصوا يا جماعه، هي حرفيا في وسط الصحراء، فكل ما نسال حد نقول له نلاقيها فين يقول لنا امشوا بس على طول هتلاقوها عند الشجر. يعني من كتر ما احنا في الصحراء تامه، فيعني في شويه شجر صغيرين قوي على جنب، هم دول العلامه. يعني المكان ده فيه ميه كبريتيه بتعالج كميه امراض، وبيجي لها ناس كتيره جدا، بس هو للاسف المكان مش يعني ما حدش واخد باله منه قوي. فالمكان في الصحراء ومفيش حد موجود زي ما انتم شايفين. بس تعالوا اوريكم مبدئيا الينبوع اللي نازل منه المايه الكبريتيه دي. ده الينبوع اللي نازل منه المايه الكبريتيه، وهي مكمله كل ده. المايه دي درجه حرارتها 70 درجه مئويه، وطبعا كل ما بتقربوا من الينبوع كل ما المايه بتبقى مولعه. فبصوا ده المنظر، ده الينبوع ودي المايه. طبعا هنا درجه الحراره مرعبه. هنا بقى المفروض انه في بقى بحيرات صغيره هنروح نشوفهم دلوقتي. واضح ان الناس عملت هنا قعدات صغيره كده لذيذه. مولعه مولعه. يا جماعه المايه مولعه مولعه. حاسه ان انا ندمانه شويه ان انا ما جبتش مايو، ما كنتش متخيله ان انا هبقى عايزه انزل، بس يعني هي جامده قوي. بعدين في ناس دلوقتي هناك قاعده بتحط الطمي على وشها، فواضح ان الموضوع مفيد قوي للجسم. بصوا في هنا برضو واحده ثانيه. سبب من الاسباب ان انا جيت هنا هو عشان انا والدتي عندها مشكله جامده قوي في رجليها، وساعات بتوجعها جامد قوي، وما كناش فاهمين قوي ايه السبب. في ناس تقول لك عشان السكر، وناس تقول لك روماتيزم، وناس تقول لك روماتويد. المهم يعني ان هي خلاص عاشت مع الالام بتاعه رجلها، واحنا بنفكر هنسافر فين وكده، فلقيت المياه الكبريتيه دي، فقلت لهم على راس سدر على طول هنروح نجربها. فهنشوف دلوقتي. هي المفروض بتقعدوا في المياه الكبريتيه دي من 10 ل 20 دقيقه عشان تعمل يعني حاجه افكت او حاجه. ما كنتش مأهله نفسي الصراحه ان انا اعمل كده، بس زي ما انتم شايفين انا عندي شويه حبوب في وشي، فقلت استغل الموضوع ممكن نجرب. الطمي بجد بصوا شكله خطير وجاي من المايه الكبريتيه على طول، فحاسه وناس كتيره قوي قاعده بتعمل كده، فحاسه انه ممكن نجربه. نحطه على وشنا اما نشوف. يا ريت يضيع الحبوب عشان انا زهقت منها بصراحه. عندي حبوب هرمونيه عنيده جدا. الطمي قرب ينشف. شكلي رهيب هايل جدا. ودعنا الحبوب. وحضرتك عايش هنا بقى من امتى؟ لا اتولدت هنا. المايه دي بقى بتعمل ايه؟ المية دي حلوة علاجية، دي روماتيزم والإعصاب، كدمات، حبوب، يعني مفيدة لكذا حالة يعني. والله. وبيجي لها بقى ناس كتير ولا؟ مصر كلها بتيجوا من الخليج بيجوني هنا. والله؟ من مرسى مطروح، اسكندرية، كله بيجوا عندي هنا. والشاي بقى العرباوي بتعملوه الشاي ازاي؟ العرباء بتاعنا بالنعناع السعودي على كيفك. الله يخليك الله يخليك. حلو قوي. اسمي الشيخ سالم ابو فهد. اهلا بيك شيخ سالم. هاشم من بني هاشم. الشاي خطير عند ابو فهد، شاي رهيب بجد، حلو جدا. شكرا. وبعدها اتجهنا على الشاليه الخطير اللي كنا حاجزينه. تعالوا اخدكم جوله جوه. كان في كنبه صغيره لذيذه، هي مش صغيره بصراحه، هي ممكن عادي حد يقعد عليها. في هنا تلفزيون وجنينه رهيبه هوريها لكم. في حته كورنر لذيذ قوي كده. هلو هلو.
هنا في شويه حاجات نظافه لذيذه. اكتر حاجه بقى عجباني هو الكيتشن. بس المطبخ مبدئيا كده يا جماعه، الهوست بتاع المكان ده او صاحب البيت ده لذيذ جدا. سايب بصوا فواكه، وسايب شوكولاتات وبونبوني لذيذ جدا، وبسكوت وشيبسي، بجد شيك قوي. وفي بقى كل حاجه، في هنا كوبايات. مطبخ اصلا فيه كل حاجه، وفي شاي وقهوه، وفي معالق اطباق، وده بوتاجاز ممكن نستخدمه. في هنا حاجه ولا ايه؟ مفيش حاجه قوي. هنا في ايه؟ هنا في الزباله، هنا في حلل وغسالة. هنا بقى الحمام، ده أوضة من الأوض. الأوضة دي بجد تشيل ناس كتير قوي، يعني في شخصين ممكن يناموا هنا مرتاح، وهنا شخص وهنا شخص، فاحنا كده في 4 ممكن يناموا هنا مرتاح. الفيو خطير، وهوريكم دلوقتي المكان بره. دي الأوضة التانية برضو لذيذة قوي، مكان كبير برضو الحاجات يعني هو شبه دولاب كده، وبرضو ده يشيل شخصين 3 كمان، يعني حسب البيت ده يشيل ممكن مثلا 7 أشخاص. وبرضو الفيو الرهيب. بصوا اللذيذة، كان ده كله بتاعنا على فكرة يا جماعة، كل ده بتاعنا. حتة زي دي على البحر على طول. وبعدها قررنا ننزل البحر شوية، ولقينا ان حرفيا القرية مفيهاش اي حد خالص، يعني مفيهاش حتى سوبر ماركت واحد. بس بصراحة البحر كان رهيب، فنزلنا شوية وبعد كده قعدنا نتفرج على غروب الشمس. اقرب سوبر ماركت كان حوالي ربع ساعة من القرية. تعال نشوف لو ماركت كبير ولا على الله حكايته ولا ايه. يعني في حاجات لذيذة، الحاجات دي يلا بينا. وجبنا العشاء، يلا بينا ناكل اكل بيتي. جماعة ده الطريق بالليل، يعني مفيش كشافات مفيش اي حاجة، انت والضلمة وربنا معاك. مرعب اوي بصراحة. صباح الخير، وتاني يوم لينا في راس سدر. وزي ما انتم شايفين الشاليه لذيذ جدا جدا، ولكن القرية مهجورة تقريبا، يعني مش اي حد موجود يا جماعة. الحاجة اللي مخلياني عاجبني جدا المكان ده انه انتوا لو جايين علشان تستجموا تريحوا دماغكم، مش عايزين اي ازعاج، عايزين تفصلوا، حتى مش عايزين نت، لانه بصراحة حتى هنا السيرفيس مش ألذ حاجة. هو حرفيا انتوا والجنينة الرهيبة الكبيرة جدا بتاعتكم دي، والبحر الخطير. بصوا الحتة دي اللي قدام الشاليه بتاعتنا تقريبا، يعني هي ممكن اي حد يروح بس مفيش حد قاعد، والحتة دي كلها بتاعتنا، والبحر اللي لونه تحفة ده. وهناك بقى في المكان اللي هو بتاع الناس كلها، الناس كلها بتنزل فيه، فحرفيا مفيش غيرنا، يعني احنا عندنا الشاطئ خاص هننزله دلوقتي واوريه لكم. وفي نص اليوم قررنا ننزل وسط البلد بتاعت راس سدر نجيب سمك وناكله في البيت. وتعالوا اوريكم في السريع كده مدينة راس سدر، هتعرفوا المدينة نفسها من السمكات اللي موجودة دي. هو ده مدخل المدينة. دي شكلها مدرسة. المكان ده بقى فيه محلات سمك كتير، احنا جينا بس بدري شوية فمحلات السقفلة بس. المفروض المحل الشيخ حسين ده جامد يعني، فممكن تطلبوا السمك بتاعكم، بس هم بيفتحوا مثلا الساعة 4. وموضوع السمك ده للأسف فشل، فرجعنا القرية بتاعتنا تاني نقعد على البحر. موجودة كده في وسط الصحراء. بصوا ان هي القرية دي خيرها هنا، وبعدين هتلاقي تحسوها صحراء كده،
وكان في بحر، مش صغيرة والله كبيرة. دي كانت نهاية دراسة. أشوفكم في المغامرة اللي جاية.